نحكيو على festival Ooredoo Music Fest by Oppo. معنا directeur principal de brand communication chez Ooredoo، سي عزيز حداد، مرحبا. عسلامة هاجر ومرحبا بجميع مستمعين موزايك. يعطيك الصحة. لو كان تحكينا على ال festival، شنو منين جاي الفكرة نتاعو وعلى شنو يعتمد، شكون باش يكونوا حاضرين فيه؟ باهي، Ooredoo Music Fest by Oppo هي شراكة بين أوريدو تونس وشركه téléphonie les accessoires mobiles Oppo، تتمثل في tournée musicale. مشينا برشا ولايات مختلفه، مشي كنا في نابل، مستير، مهديه، البارح بركة كنا في جربه، وغدوه ان شاء الله حفلة الاختتام باش تكون في سوسة في ساحة المدن المتوائمه مع الساعة 8، رفقه برشا فنانين توانسة كيما مرتضى كافون، فهمي الرياحي، ميا و la troupe نتاع زانفليغا. باش يكون كيما قلت لك spectacle musical كامل في des animations زاده، des cadeaux، وباش يتوزعوا فيه donc برشا برشا جوائز، وباش يكون ثم برشا جو ان شاء الله. وين بالضبط في سوسة باش يكون سهريه الاختتام سي عزيز حداد؟ مع الساعة 8 في ساحة المدن المتوائمة في voilà، donc والدخول كيفاش؟ الناس كل محلول للناس الكل السهرية؟ هو الهدف هي l'entrée elle est gratuite. الهدف احنا سهل ياسر، نقربوا جو نتاع الصيف والفرحه لاكبر عدد نتاع التوانسة. احنا عملنا plateforme نتاع communication في الصيف سميناها اجا تخلى، هي اغنية à la base مع كافون وزنفليغا، mais surtout هي plan d'action كامل تعمل الصيف هذايا باش نوصلوا ال promesse هذيك والفرحه والجو نتاع الصيف للتوانسه الكل، في les boutiques، في المطارات، في الحدود، في les ports، في festival de Carthage كيف كيف، في ال digital، على les réseaux sociaux، وحتى في ال siège تاعنا الجمعة اللي فاتت عملنا concert privé مع rappeur علي. معناها الهدف هو تدخيل الفرحة لقلوب التوانسه، donc bien évidemment ça sera gratuit. كونوا في الموعد معنا ان شاء الله غدوه مع 8، كيما قلت لك برشا جو، برشا كادوات للربح، voilà. من عند أوريدو، من عند أوبو. سي عزيز حداد، السهر غدوة نحكيو على الاختتام، لكن السهرات اللي تعداو في برشا جهات من الجمهورية، كيفاش كان الجو فيهم، اقبال التوانسة؟ والله احنا كنا agréablement surpris، خاطر مشينا معناها c'était surprise شويه، نانونسيو كل événement la veille، نقولوا للعباد رانا جايين المهديه، رانا جايين نابل، رانا جايين مستير، رانا جايين جربه، ويتلموا برشا الاف بالحق sur place، وكان جاو الطيارة على الاخر. معناها التوانسة كلهم فرحانين. عندنا les vidéos هاكا على les réseaux sociaux، كل événement مشينا له، سامحني، حطينا فيديو نتاعو على les réseaux sociaux. expérience باهيه معناها، وتعدى جو باهي على الاخر مع التوانسة الكل. voilà، donc غدوه 8 متاع الليل في سوسه، مرتضى كافون، فهمي رياحي، مايا و troupe زنفليغا باش يكونوا حاضرين في festival Ooredoo Music Fest by Oppo في الاختتام. شكرا لك سي عزيز حداد، directeur principal de brand communication chez Ooredoo.